بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا الله يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا الله يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا الله يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا الله يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا الله يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا الله يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا الله يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا الله يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا الله يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا الله يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا رافع يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا قوي يا الله وارحمنا فإنك خير الرازقين. يا نور يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا غني يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا رافع يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا قوي يا الله وارحمنا فإنك خير الرازقين. يا نور يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا غني يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا رافع يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا قوي يا الله وارحمنا فإنك خير الرازقين. يا الله يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا الله يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا الله يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا الله يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون
لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا الله يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا الله يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا الله يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا الله يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا الله يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا الله يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا الله يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا الله يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا الله يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا الله يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا الله يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا رافع يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا قوي يا الله وارحمنا فإنك خير الرازقين. يا نور يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا غني يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا رافع يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا قوي يا الله وارحمنا فإنك خير الرازقين. يا نور يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا غني يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا رافع يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا قوي يا الله وارحمنا فإنك خير الرازقين. يا الله يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا الله يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا الله يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا الله يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء
لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.